سقسينا وحدين قال لك لا ما كانش. وكاين واحد ال marché مور هذا المسجد هذا هنايا في كفاه، قال لك كاين واحدين ثاني كيحطوا برا، غادي نديرو un petit tour. لقينا صح ما لقيناش، نروحو نديرو فيها قهوة، نشارجو التليفونات تاعنا و après نكملوا ال programme تاعنا. انا ال chantier، ال chantier راه مليح، خليه toujours يدرك لي ال chantier، حوس عليه وين راه ما نلقاش، شحال كاع وين راه يصور في المسجد هذا هنا. تلف لي والله، تلف لي شحال كاع وين راه مغني هذه باش تفكرك، هذه 505 بيضة كيما راه. ايه بيضة mon amour باش تفكر. تاع كي كانوا بكري الاخرين تاع الشرطة، تاع الحناش، تاع الحناش كانت فيها نغمة spéciale. ايه رشقه والله. غادي نخبطها فوطو هذه، جبت شو واه حطها فوطو تاع الحناش هذه. ما نعيطوها البابور ولا البيضة mon amour ولا البابور اللي جابني ينعل والديه. مش بغيت تاكل الحوت؟ لا والله العظيم لا، خاطر الانسان على بالك تلف، راك تلف، خاصك اوميغا 3. اوميغا 3 عليها المخ تاعك راه خاوي خاوي، يضرب غير الخوخ. فاكهة تسمى الفاكهة. راك تضرب الفاكهة للجسم باش تقاوم وتنشط وتجري وكلشي. على التخمام، شنو اللي قلها التخمام؟ الا قلها ميغا 3، اللي قلها ميغا 3، اللي قلها MP 3، MP 3. راك 9 MP 4، نقلك MP، نقلك MP 3 باش MP 4 يا mon frère، نقلك MP 3. ايوا هذا كاع مصطفى c'est vrai il avait raison، كان واحد ال marché وبدلوه. وما كانش، ماشي قضية marché ou pas marché، ما كانش الحوت 2 jours تاليه. علاش نولوا نولوا بعباس نشرو من نشرو ال congelé. راه ليها لا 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 كيف الدورة منا ولا كاش من نهار نشوف غير les bâtiments من ندبروا على قهوة وين نقدروا نشارجو تليفوناتنا. ها اللي ما فيهاش وين نشارجو، الطبيعة اللي تعلموها ما كاش تاع la charge، يبلعهم داير les prises ويبلعهم بالجبس. بيتصور المغني، بيتصور في القوس، قال لك غير تصورني في ذاك القوس المغني. تاع علي بابا. لا ما يصور، انا ما يصور فيه. صح؟ انا سك بيتصور؟ لا ما تصورش تما شابه، فوتو شابه. فكرني بتونس، من رحنا لتونس كان واحد القوس تما في العاصمة تاع تونس. على القوس مع ديك la moto هذيك شابه تما، تعرف كي تخرج لك فوتو تما. حوسنا على واحد ال marché هنا نتمنى من ما كان والو، كان لا marché لا يحزنوا. خويا خليهم لنا بالعباس تاع بكري هذوك اللي كانوا l'époque تاع بكري هذوك. وهذا هو ال marché تاع الحوت. Porte de Madroma. هذا la porte de Madroma. شوف القالمه، شوف. اللي قال لك الحوت يبيعوا برا، ها هو نيشان القالمه هادي ما كان لا حوت لا والو المغني، انا نقول لك. والو كان والو. ثم هادو المدن اللي جايين في littoral كيما هاك على الساحل، المهم كاع كيما في تونس كلش كاع بالابيض وابيض والازرق، تعطي نظره شابه للمدينة وطابع تاعها خاص. فاهم؟ شوف التوانسة ils ont gardé هذوك تاعهم، فاهم عرفتي كيفاه، وتفرضها على tout le monde، راك فاهم، بيضاء وزرقاء كاع اللي يكونوا على الساحل normalement المدن كاع كيما الرزيو. رزيو شتا كي شابه رزيو نقية وقاعد كيسموه كاع، فاهم عرفتي كيفاه. الله يبارك، انا في معاها رزيو شابه. غزاوه تانيك شابه، مانيش نقولوا le contraire، mais رزيو عندها ما طلب لهمش بزاف، هذا هو يرموهم، يرموه يعطينا طابع ونشا خاص لل ايوي. شوف سامحين فيهم. اما les shorts amiral. انا كي ما لقيتش الحوت هي صاي ما. لا بتاع كنت تغطس غطسه وما طلعتش. غطس. Batterie طاحت ال batterie. Donc اللي قلنا لا، اللي قلنا نشارجو دروك ما تقولي لا حبسنا لا صاي طاحت ان شاء الله. اي oui. اوه هذوك c'est les ampoules كانوا يديروهم بكري. بكري واه. مازال باقي تا عندنا حنا وحده راه باقية حبه التالية je pense. عاون عند ال théâtre في كفا تاع ال théâtre. وبصح ماشي كيما كان le style كيما هذا. لا ماشي كيما هذا. بكري هذوك. تاع تقريبا c'est la même chose. كاين veilleuse وضاويه على الناس. Programme على لامبا قدوار هما والظلمة. Projecteur. Bon غني هنا دوك نشوف شحال القهوة la différence. دوك تشوفوا شحال في الغزال دوك سقسي شحال القهوة. وليت مدمن على هذه المغني. عمي راك مدمن على يسموه الازرع. مغني على بالك دوك شنو يدير les DZ. مغني دوك photo du jour obligé وراه حاضر. انا عندي عجبوني طوابر شو كي صغار هادو شابين طوابر هادو هنا. اللي حنا بقاو انا نشارجو تليفوناتنا وابخي نسهلو باذن الله نديرو نفطرو نديرو تليفون يتشارجا. رايحة تسقسيك شحال نبيعوها نتوما هنا 5000 وغزاوي الله يجازيك. حنا في العباس زادو 1000 فرنك راه 6000 6000. هو زادت منها في ستيف قسنطينه 300 عاصمة 400 شوية رخيصة. ايه قلت والله اليوم قلت والله راني في غزاوات غادي نسقسي. نعمل لك 4000 نضرب عليها ديجو ولا بليزات. زدتو 1000 5000. كنا نشريو القهوة ب 92000. واه واه 120000. وحنا ردوها كانت 5000 ردوها 6000. Pourtant عندنا كرا غالية كما انا كريم 9 ملايين. واه كما تقول تحسب راسي l'Algérie. Même pas شحال بين غزاوات كاين 120 بن عباس وغزاوات. جينا غزاوات كندير عليها كان ما عندوش الكرا. واه هو ديالو ما كانش. واه حفظك. سمحت مغني؟ راه لاهي مع الفيسبوك مغني ماش لاهي معنا فيسبوك والرشقه تاع الرامي بالحسن والقمح وكلش فاهم؟ كاع ما يتكلم لكم شحال راني نهضر كي شغل راني نهضر مع البنك راك فاهم نفسك كيفاه مع غادي يدينا يخلص علينا الحوت وكلش يعني نقول لك شكرايدي شوف شوف اكيد dactylo تاع بكري تاع ستيك تيك تاك ستيك تاك راني نديكونسونطري فيه على بالك هو ضرب ما يسكتش علينا هذا اميره قبلنا معانا. سمعتوا les DZ قهوة هنايا 5000 كانت 4000 ردوها زادوا فيها 1200. قال لك راني كاري قهوة ب 10 ملايين في الشهر فاهم شحال زادوا فيها؟ قال لك كانت 92000 ولات 120000 هو راه يقول ما فاهم. Donc هذه كل واحد والاحسن عاونه. هذا وين قهوينا les DZ ورانا غادي نفطروا. بغيت نبروفيتي نصور لكم هاد البليزيه قبيلات كانوا الغاشي هنايا وكلش كيشوفوا شوية الحياة راها خاوية. فين لكم شوية عدينا مغني خلص علينا فطور عطاها العملية. هيا بديت نجوع مغني chanteur بديت نجوع. مصطفى خلص علينا شوية سردينه. السردين تاع غزوات.